اشتركوا في القناة اللهم صل على محمدين وآل محمد إلهي كم من عدو انتضى علي سيف عداوته وشحذ لي ضبط مديته وأرهف لي شبا حده ودعف لي قواتل سمومه وسدد إلي صوائب سهامه ولم تنم عني عين حراسته وأضمر أن يسومني المكروه ويجرعني زعام فمرارته فنظرت إلى ضعفه عن احتمال الفواديح وعجزي عن الانتصار ممن قصدني بمحاربته ووحدتي في كثير ممن ناواني وأرصد لي فيما لم أعمل فكري في الإرصاد لهم بمثله فأيتني بقوتك وشددت أزري بنصرتك وفللت لي حده وخذلته بعد جمع عديده وحشده وأعليت كعبي علي ووجهت ما سدد إلي من مكائده إلي وردته عليه ولم يشف غليله ولم تبرد حزازات غيظه وقد عض على أنامله وأدبر موليا قد أخفقت سرايا فلك الحمد يا ربي من مقتدر لا يغلى وذي أنات لا يعجب صل على محمد وعال محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولعالائك من الذاكرين إلهي وكم من باغ بغاني بمكائده ونصب لي أشرى كمصائده ووكل بيتفقد رعايته وأضبأ إلي إضباء السبعي لطريدته انتظارا لانتهاز فرصته وهو يظهر بشعاشة الملاق ويبسط وجها غير طليق فلما رأيتا دغلا سريرته وقبح من طوى عليه لشريكه في ملته وأصبح مجلبا لي في بغيه أركسته لأم رأسيه وأتيت بنيانه من أساسيه فصرعته في زبيتيه ورديته في مهوى حفرته وجعلت خده طبقا لتراه برجله وشغلته في بدنيه ورزقه ورميته بحجره وخلقته بوتره وذكيته بمشعقصه وكببته لمنخره وردت كيده في نحره وربقته بندعمته وفسأته بحسرته فاستخذى وتضاءلى بعد نخوته وانقمع بعد استطالته ذليلا مأسورا في ربق حبالته التي كان يؤمل أن يراني فيها يوم سطوته وقد كدت يا رب لولا رحمتك أن يحل بما حل بساحته فلك الحمد يا رب من مقتدره لا يغلب وذي أنات صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولعليك من الذاكرين إلهي وكم من حاسد شرق بحسرته وعدو شجي بغيظه وسلقني بحد لسانه ووخزني بمؤقعينه وجعلني غرضا لمراميه وقلدني خلالا لم تزل فيه ناديتك يا رب مستجيرا بك واثقا بسرعة إجابتي متوكلا على ما لم أزل أتعرفه من حسن دفاعك عالما أنه لا يطهد من آوى إلى ظل كنفك ولن تقرع الحوادث من لجأ إلى معقل الانتصار بك فحصلتني من بأسه بقدرتك فلك الحمد يا ربي من مقتدرين لا يغلب وذي أناتين لا يعجب صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولعلاك من الذاكرين إلهي وكم من سحاي بمكروه جليتها وسماء نعمتي ينمطرتها وجداول كرامة أجريتها وآيون أحداث طمستها ونعشية رحمة نشرتها وجنة عافية ألبستها وغوامر كربات كشفتها وأمور جارية قدرتها لم تعجزك إذ طلبتها ولم تمتنع منك إذ أردتها فلك الحمد يا ربي من مقتدرين لا يغلب وذي أناتين لا يعجب صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولعلاك من الذاكرين إلهي وكم من ظنين حسنين حققت ومن كسر إملاق جبارت ومن مسكنة فادحة حوالت ومن صرعتين مهلكة عاشت ومن مشقتين أراحت لا تسأل عما تفعل وهم يسألون ولا ينقص كما أنفقت ولقد سئلت فاعطيت ولم تسأل فابتدات واستميح باب فضلك فما اكديت أبيت إلا إنعاما وامتنانا وإلا تطولا يا ربي ويحسان وأبيت إلا انتهاكا لحرماتك واجتراء على معاصيك وتعديا لحدودك وغفلة عنوعيك وطاعة لعدوي وعدوك لم يمنعك يا إلهي وناصري إخلالي بالشكر عن إتمام أحسانك ولا حجزني ذلك عن ارتكاب مساختك اللهم وهذا مقام عبد ذليل اعترفانك بالتوحيد وأقر على نفسه بالتقصير في أداي حقك وشهد لك بسبوغ نعمتك عليه وجميل عادتك عنده وإحسانك إليه فهب لي يا إلهي وسيديه من فضلك ما أريده سببا إلى رحمتك وأتخذه سلما أعرج فيه إلى مرضاتك وآمن به من سخطيك بعزتك وطولك وبحق نبيك محمد صلى الله عليه وآله فلك الحمد يا ربي من مقتدرين لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمك من الشاكرين ولعلاعك من الذاكرين إلهي وكم من عبدين أمسى وأصبح فيه كرب الموت حمد وحشرجت الصادر والنظر إلى ما تقشع منه الجلود وتفزع له القلوب وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدرين لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمك من الشاكرين ولعلاعك من الذاكرين إلهي وكم من عبدين أمسى وأصبح سقيما موجعا في أنت وعويل يتقلب في غمه لا يجد محيصا ولا يسيغ طعاما ولا شرابا وأنا في صحة من البدن وسلامتين من العيش كل ذلك منك فلك الحمد يا ربي من مقتدرين لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمدين وآل محمد واجعلني لنعمك من الشاكرين ولعلاعك من الذاكرين إلهي وكم من عبدين أمسى وأصبح خائفا مرعوبا مشفقا وجلا هاربا طريدا منجحرا جحرا في مضيق ومخبأة من المخابع قد ضاقت عليه الأرض برحبها لا يجد حيلة ولا منجا ولا مأوى وأنا في أمن وطمأنينة وعافية من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدرين لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمدين وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولعلاعك من الذاكرين إلهي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح مغلولا مكبلا في الحديد بأيد العدات لا يرحمون فقيدا من أهله وولده منقطعا عن إخوانه وبلده يتوقع كل ساعتين بأي قتلة يقتل وبأي مثلتين يمثل به وأنا في عافيتين من ذلك كنه فلك الحمد يا ربي من مقتدرين لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين وآل محمد واجعلني من الذاكرين إلهي وكم من عبدين أمسا وأصبح يقاسي الحرب ومباشرة القتال بنفسه قد غشيته الأعداء من كل جانب بالسيوف والرماح وآلة الحرب يتقع في الحديد قد بلغ مجهوده لا يعرف حيلتان ولا يجد مغربا قد أدنف بالجراحات أو متشحطا بدمه تحت السنابك والأرجال يتمنى شربة من ماء أو نظرة إلى أهله وولده لا يقدر عليها وأنا في عافيتين من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدرين لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولعلاك من الذاكرين إلهي وكم من عبدين أمسى وأصبح وأصبح في ظلمات البحار وعواصف الرياح والأهوال والأمواج يتوقع الغرق والهلاك لا يقدر على حيلتين أو مبتلا بصاعقة أو هدمين أو حرقين أو شرقين أو خسفين أو مسحين أو قاد وأنا في عافيتين من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدرين لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولعلاك من الذاكري إلهي وكم من عبدنا أمسى وأصبح مسافراً شخصاً عن أهله وولدك متحيراً في المفاوز تائهاً مع الوحوش والبهائم والهوام وحيداً فريداً لا يعرف حيل ولا يهتديه سبيلاً أو متأذياً ببرد أو حرين أو جوعين أو عريين أو غيره من الشدائد مما أنا منه خلون في عافيتين من ذلك كله فلك الحمد يا ربي من مقتدرين لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولعالائك من الذاكرين إلهي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح فقيراً عائلاً عارياً مملقاً مخفقاً مهجوراً جائعاً ضمآن ينتظر من يعود عليه بفضل أو عبد وجيه عندك هو أوجه مني عندك وأشد عبادة لك مغلولاً مقهوراً قد حمل ثقلاً من تعب العناء وشدة العبودية وكلفة الرقي وثقل الضريب أو مبتلاً ببلاء شديد لا قبل لغوبه إلا بمنك عليه وأنا المخدوم المنعم المعاف المكرم في عافيتين مما هو فيه فلك الحمد على ذلك كله من مقتدرين لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمك من الشاكرين ولعلاك من الذاكري إلهي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح عليلاً مريضاً سقيماً مدنفاً على فرش العل وفي لباسها يتقلب يميناً وشمالاً لا يعرف شيئاً من لذة الطعام ولا من لذة الشراب ينظر إلى نفسه حسراً لا يستطيع لها ضراً ولا نفعاً وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدرين لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمك من الشاكرين ولعلاك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين مولاي وسيدي وكم من عبدين أمسى وأصبح وقد دنا يومه من حتفه وأحدق به ملك الموت في أعوانه يعالج سكرات الموت وحياظه تدور عيناه يميناً وشمالاً ينظر إلى أحبائه وأودائه وأخلائه قد منع من الكلام وحجب عن الخطاب ينظر إلى نفسه حسراً لا يستطيع لها ضراً ولا نفعاً وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدرين لا يغلب وذيئنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين مولاي وسيدي وكم من عبدين أمسى وأصبح في مضائق الحبوس والسجون وكربها وذلها وحديدها يتداوله أعوانها وزبانيتها فلا يدري أي حال يفعل به وأي مثلة يمثل به فهو فيه ضر من العيش وضنك من الحياة ينظر إلى نفسه حسرا لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا وأنا خلون من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدرين لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين سيدي ومولاي وكم من عبدين أمسى وأصبح قد استمر عليه القضاء وأحدق به البلاء وفارق أوداءه وأحباءه وأخلاء وأمسى سيرا حقيرا ذليلا في أيدي الكفار والأعداء يتداولونه يمينا وشمالا قد حسر في المطامير وثقل بالحديد لا يرى شيئا من ضياء الدنيا ولا من روحها ينظر إلى نفسه حسرا لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا وأنا خلو من ذلك كله بجهودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجان صل على محمد وآل محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين وعزتك يا كريم لأطلبن مما لديك ولألحن عليك ولأمدن يدي نحوك مع جرمها إليك يا ربي يا ربي فبمن أعوه وبمن ألوه لا أحد لي إلا أنت أفتر الدنيا وأنت معولي وعليك وعليك متكلي أسألك باسمك الذي وضعته على السماء فاستقلت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فرست وعلى الليل فأظلم وعلى النهار فاستنار أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تقضي لي حوائجي كلها وتغفر لي ذنوبي كلها صغيرها وكبيرها وتوسع علي من الرزق ما تبلغني به شرف الدنيا والآخرة يا رحم الراحمين مولاي بك استعنت فصل على محمد وآل محمد وأعني وأغني بطاعتك عن طاعة عبادك وبمسألتك عن مسألة خلقك وانقلني من ذل الفقر إلى عز الغنى ومن ذل المعاصي إلى عز الطاع فقد فضلتني على كثير من خلقك جودا منك وكرما لا باستحقاق مني إلهي فلك الحمد على ذلك كله صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمك من الشاكرين ولعلاك من الذاكرين نسجد نسجد بين يدي الله سجد وجهي الذليل لوجهك العزيز الجليل سجد وجهي البالي الفاني لوجهك الدائم الباقي سجد وجهي الفقير لوجهك الغني الكبير سجد وجهي وسمعي وبصري ولحمي ودمي وجلدي وعظمي وما أقلت الأرض مني لله رب العالمين اللهم عد على جهلي بحلمك وعلى فقري بغناك وعلى ذلي بعزك وسلطانك وعلى ضعفي بقوتك وعلى خوفي بأمنك وعلى ذنوبي وخطاياي بعفوك ورحمتك يا رحمن يا رحيم اللهم إني أدرأ بك في نحر من ظلمني وأعوذ بك من شره فاكفنيه بما كفيت به أنبياءك وأولياءك من خلقك وصالحي عبادك من فراعنة خلقك وطغاة عداتك وشر جميع خلقك برحمتك يا رحم الراحمين إنك على كل شيء قدير وحسبنا الله ونعم الوكيل وحسبنا الله ونعم الوكيل وصل اللهم على محمد وآله اللهم على محمد وبركاته وحسبنا الله ونعم الوكيل وحسبنا الله ونعم الوكيل وحسبنا الله في القناة وحسبنا الله ونعم الوكيل ترجمة نانسي قنع